واحد السلام عليكم. اليوم غادي نجيبكم واحد السوق اللي قريب في وسط المدينة واللي فيه بزاف ديال الحوايج رخاصين. خاصكم تبقاو معايا وتستناو حتى تشوفوا الاخر فيديو، غادي يعجبكم بزاف والاسعار ديالو خيالية جدا. بالنسبة لطريقه الوصول غادي نخليها لكم مكتوبة في صندوق الوصف باش تجيكم ساهله دغيا توصلوا ليه. كي قلت لكم راه قريب وكيكون كل يوم جمعه. هاد السوق هدايا غتلقاو فيه بزاف ديال الحوايج اللي هما رخاصين بثمن زعما اللي معقول جدا. وكي قلت لكم اهم حاجة في هاد الفيديو هذا هو قريب بزاف للمناطق السياحية، يعني اللي غادي يكونوا ساكنين خارج اسطنبول ولا خارج تركيا عموما غادي يجيهم قريب، ماشي بحال الاسواق الاخرين. هاد السوق سميتو سوق فندق زاغدي، غادي نخلي لكم مكتوب هنا باش تعرفوا زعما كيفاش توصلوا ليه وتعرفوا حتى الاسم ديالو. راه جا في منطقة ديال فاتح، يعني قريب لكم للسلطان احمد، قريب للتقسيم، قريب بزاف ديال الاماكن السياحية اللي كتجيو كتجلسوا فيها، يعني دغيا غادي توصلوا ليه. كي كنقولوا احسن من الاسواق الاخرين اللي كيكونوا بعادين وكيتلقاو نفس الاشياء. يعني مثلا في السوق مثلا ديال الفاتح ديال الاربعاء ولا ديال الباكركو ديال نهار الجمعة، ديال عفوا ديال السبت والحد ونهار الخميس، يعني نفس الحاجة غادي تلقاوها متواجدة حتى في هذا السوق هذايا. كاين الاسعار مختلفة، يعني على حسب الجودة ال qualité كي كنقولوا. كاينين مثلا بحال دابا هاد الشنط هادو ال qualité ديالهم ناقصه، يعني حتى الثمن كيكون ناقص 200 ليرة فحال هكا. الناس اللي باغين كل واحد كيتمشى على قد جيبو كي كنقولوا، اللي بغى الرخيص راه كاين الرخيص، اللي بغى شوية qualité طالعه راه كاينه qualité طالعه. شوف مثلا بحال هاد الساول دايرين لهم غير 100 ليرة. الناس اللي ما عندهمش ولا قد جيبهم كي كنقولوا راه موجود بزاف ديال الحوايج. غير خليكم معايا حتى لاخر الفيديو غتشوفوا بزاف ديال الحوايج اللي هما رخاصين وكاينين حتى بجوده زعما اللي هي مزيانه. بالنسبة لهاد les châles هادو كلهم دايرين لهم 200 ليرة بالاحجام والالوان مختلفة. كاينين هادو اللي موردين بحال هكا، وكاينين حتى les simples كتلقاوهم هكا ما فيهم حتى شي ورده ولا، المهم ما كتلقاوش فيهم زعما عفوا ما كتلقاوش فيهم زعما يا هكايا مشكلين. هاد الشكل هذا اللي كنديرو فوق بعض المرات حتى فوق les manteaux كديروهم هكايا مثلا على راسكم، حتى هما يديرين لهم هاد الثمن رخيص الصراحة. كاينين les survêts بحال هكا 850 ليرة 900 ليرة. هذه في الصراحة هاد ال survêt هذه عجباتني زوينة، qualité ديالها زوينة، دايرين لها 850 ليرة. غليظ هكا ديال البرد، ديال الوقيته ديال البرد. كاينين حويجات كي كنقول لكم اثمنه كيختلفوا على حسب ال qualité ديال كل حاجة. مثلا بحال هذا عنده حويجات اللي هما ما بيهمش، مثلا بحال هذا 750 ليرة دايرين ليه، كتقدري مثلا تلقايه في نفس السوق بثمن اخر يعني اللي هو رخيص. خاصك غير تدوري وتعرفي تشري كي كنقولوا. وكاينين هاد البانطوفات هادو اللي حمقوني في الصراحة، شوفوا شحال زوينين، دايرين لهم 250 ليرة. صراحة الاثمنه ديالهم رخاصين بزاف، وكاينين بالانواع والاشكال. اللي حبات الخاطر موجود، تبارك الله غزالين فنين. وكاينين هادو اللي عاديين جدا راه دايرين لهم 100 ليرة. كاين هاد البيجامات هادو بصراحة ال qualité ديالهم ما زويناش بزاف، ولكن مهم الواحد كي قلت لكم راه كل واحد كيتمشى على قد جيبهم، مرقاقين واحد شوية دايرين لهم 150 ليرة. بصراحة الا بغيتي تاخديهم هكايا وتلبسيهم مرة راه مزيانين يعني في الدار. كل واحد كيتمشى على قد جيبو كي كنقولوا. صافي كاينين حويجات اخرين بحال هكايا ديال المحجبات، كاينين حوايج هكايا مثلا les cardigans، les capuchons مثلا، حيت دابا هاد الوقيته ديال البرد هادشي بداو كيحطوه زعما بزاف. شوف الاثمنه والله الا غزالين، وقلبتهم بحال هكايا ال qualité ديالهم زوينة بصراحة، ما كيفوتوش 300 ليرة، يعني ما بين 200 ليرة 300 ليرة. كاينين هكا السيكان كيقول لكم على حسب كل واحد والجهد ديالو. كاينين مثلا اللي كتلقى عاوتاني الجودة ديالهم طالعه، وتا هما كتلقى الثمن شوية طالع. وهكاك غادي السوق خاصكم غير تعرفوا تشريو وتاخذوا. السوق منوع ومشكل وكاين حوايج زوينين بزاف، خاصكم غير تدوروا كي كنقولوا. شوفوا هاد الطاوات مثلا دايرين لهم غير وقيله شحال 200 ليرة، راه كاين السعر غادي يبان لكم دابا. ودايرين لواحد المقيله دايرين لهم غير 50 ليرة، يعني الواحد الا بغى يشري راه كاين في الصراحة، كاينين تخفيضات زوينين في الصراحة بزاف. شوفوا مثلا بحال هاد الطنيجره هادي دايرين لها 200 ليرة صغيرة، زوينة في الصراحة. هاد الكاسرول حتى هي زوينة، qualité ديالها زوينة. هادو دايرين لهم غير 50 ليرة. واخا ما كنفضلش انا في الصراحة هاد الانواع ديال المقالي، ما كيعجبونيش وماشي صحيين كاع نهائيا. مهم دوروا وشوفوا، راه الاثمنه كتختلف من بلاصة لاخرى، وغادي تلقاو داكشي اللي بغيتو. كي قلت لكم حيت كاين le choix بزاف. وعقلتوا على هاد السيد هذا اللي كنت وريتكم في الفيديو السابق، شوفوا السوق السابق اللي ديال باكركوي، راه كان هاد السيد تا هو جايب هاد الشيء هذا. كاينين مثلا بحال دابا هاد مثلا هاد البياعه والشرايه اللي كنقولوا، كتلقاو مثلا في هاد السوق اليوم، الغد اللي تلقاو في سوق اسبوعي واحد اخر، كيبقاو يتنقلوا من بلاصة لبلاصه. يعني مثلا ما لقيتيش في هاد السوق هذا تقدري تلقاي في السوق الاخر، ماشي كلهم ولكن كاينين الاغلبية ديالهم تيكونوا بحال هكايا. يعني الا ما حصلتيش عليه نهار الجمعة تقدري تلقاي نهار السبت في سوق ديال باكركوي. يعني بحال دابا هذا اليوم نهار الجمعة كاين هنايا، غدا غادي نمشي لباكركوي غادي نلقاه. كي قلت لكم غير كل واحد على حسب كل واحد فين داير داك الفراشة ديالو كي كنقولوا، وكيكون كاري اصلا ديك البلاصة اللي كيبيع فيها. هاد الطبيصلات هادو داير ليهم 6 ب 200 ليرة، في الصراحة صغيورين زوينين عجبوني. الجودة ديالهم زوينة في الصراحة، والمنظر ديالهم حتى هما زوينين. كاينين حويجات ديال الدراري صغار حتى هما معايا، كاينين هاد الشنط زعما ديال التقليد، كاين فيهم في الصراحة le choix بزاف. كي قلت لكم راه كاينين حويجات رخاصين، كاينين حويجات هكا شوية moyen، كاينين هاد الستائر هادو حتى همايا، كاينين هكايا سبرديلات، صبابات، اي حاجة بغيتوها وطاحت لكم على بالكم، على حسب الذوق وعلى حسب الشكل ديال كل واحد راه كتلقاو كلشي. كاين حتى هاد المواد الغذائية حتى هما كيبيعوهم بزاف، غادي تلقاوهم. راه كتلقاو السوق متنوع فيه، مثلا حتى المواد الغذائية تلقاو الحوت، تلقاو مثلا بحال هاد المواد ديال زيت الزيتون، هذاك الشيء اللي كيجيبوه من القرية، من بزاف ديال البلايص كتلقاو كيبيعوهم، مخللات، الخضار، كلشي. هاد الكسيوه هادي في الصراحة حتى هي عجباتني، دايرة لها 600 ليرة. بصراحة الثمن ديالها رخيص بزاف، وتقدري تلبسيها هكايا تمشي بها شي سهره ولا شي حاجة، ولا تلبسيها نيت هكايا في النهار زعما عادي، زوين الشكل ديالها. كاينين هكايا زريبيات اللي هما ديال مثلا الصالون، تلقاهم كبارين. كاينين هادو الصغار اللي كيتحطوا مثلا في couloir ولا ديرهم في المطبخ ديالك، حتى هما زوينين. وكيف الصراحة ما سولتش على السعر ديالهم، غير صورتهم لكم باش تاخذوا فكرة وصافي. المهم هاد مالين السرابي راه كاينين شي 3 ولا 4 في السوق كامل، يعني دوري واختاري اللي خاطرك وشوفي شنو اللي مناسبك نتيا وشنو باغا. كي قلت لكم ها هو مول الحوت كاين تبارك الله، كاين كلشي، تجي وتقضي لك كلشي للدار، داكشي ديال التغذية، اي حاجة بغيتيها. بالنسبة للناس اللي ساكنين هنايا راه كتلقى كلشي في السوق موجود. هذا تا هو عنده حويجات في الصراحة زوينين، qualité ديالهم زوينة، الثمن تيكون شوية زايد واحد شوية كيكا صافي، يعني ماشي شي حاجة كبيرة، ولكن كتلقاي داكشي زوين. كاينين الاجبان كي قلت لكم، اي حاجة طاحت لكم على بالكم وفي دماغكم راه كتلقاو في هذا السوق. غير هو واحد النصيحة، اجيو شوية بكري، حيت راه مع ديك 5:30 6 كيبداو يجمعوا، كيمشيو في حالاتهم، حيت كيجيو في الصباح بكري، يجيو مع 10 10:30، ومن بعد صافي راه فاش كتوصل ديك 5:30 كيبداو يجمعوا وكيبغيو يمشيو في حالاتهم. يعني ما تاخروش بزاف، ما تبقاوش حتى العشية بزاف، حاولوا تمشيو وسط النهار باش تقدروا تدوروا على خاطركم وتاخذوا كاع داكشي اللي بغيتو. صافي. هنا غادي نوريكم حويجات اخرين ومن بعد نتلاقاو عاوتاني. ورجعنا مع هاد les châles هادو داير ليهم 650 ليره، ولكن راه ال qualité ديالهم رائعة الصراحه، لا علاقة بهذوك اللي كتلقاو ب 250 ليره، 300 ليره، كيكونوا كيتحببوا وكيبقاو يلصقوا لكم هكايا في المونطوات، ما كيعجبونيش كاع نهائيا بصراحه. حتى من بعد ونرجع ناخذ هذاك، عجبني داك الشال زوين داك le noir. كي قلت لكم هذوك les châles الاخرين ما تيعجبونيش، كيتحببوا كيبقاو يلصقوا لكم في الحوايج ويوسخوهم لكم. من الاحسن الشال خصوصا ديال البرد خذوه qualité زوينة كتبقى لكم من الاحسن وما كيبانش زعما خايب. وكاينين هاد الملايات هادو تا هما يحمقوني الزوينين بصراحه، 1500 ليرة باقا نقل. قال لها سولات واحد السيدة انا ما سولتوش، قال لها 1500 ليره. كاينين هكا حويجات ديال الدراري الصغار، كاينين المكانات، كاين بزاف ديال le choix. وكاين هكايا النظارات تا هما ديال الشمسيه، كاينين الحويجات هكايا ديال المحجبات تا همايا، والحويجات ديال العيالات هكايا الكبار موجودين. هادشي ديال المخيدات تا هما دايرين لهم 150 ليرة الوحده. زوينين بصراحة الشكل ديالهم عجبوني. كاينين هادو تقدري ديريهم الضياف ديالك، فيهم 6 1500 ليرة هكايا service américain بحال هكا تستحطي وديري فيه المعالق ديري فيه كلشي. كيف صراحة كيجي très chic، كيجي زوين في الحطه. كاينين اللبسات بحال هكايا، هذه دايرة 1000 ليرة، هاد التريكو هذا داير 400 ليرة. وكاين كي قلت لكم الزرابي راه كاينين شي 3 ولا 4 اللي كيحطوا فهاد البازار هذا. كل حاجة عندها الثمن ديالها، وكل حاجة كي كنقول لكم زيد المزيد الدقيقي كنقولوا. موجود كلشي تبارك الله. البيجامات هكا 350 ليرة، بصراحة قصتهم بحال هكايا ال qualité ديالهم زوينة. غير زعما بانوا لكم غير خذوهم زوينين، تتبان ال qualité ديالهم زوينة. شوفوا كاينين هاد السويكات صغيورين تيضحكوا، هادو راه ديري فيهم غير صريف صافي. دايرين لهم 150 ليرة واقيلا. زويونين بصراحة هكايا الا كنتي بغيتي تمشي لل supermarché ولا شي حاجة بحال هكا زوينين وصافي. كاينين ها هما الحويجات اخرين تبارك الله، الحوايج موجودين، غير كل واحد والذوق ديالو، كل واحد والجيب ديالو. وصلنا للنهاية ديال الفيديو. حاولت نصور لكم كل شيء، يعني تقريبا كاع الاشياء زعما اللي مهمة واللي بانت ليا زوينة في هذا السوق هذا، باش نقربكم من السوق اكثر وتقدروا تقارنوا ما بين الاسواق كاملين والاثمنه كي كنقولوا. نتمنى يكون عجبكم وراق لكم، وما تنساوش اللي باقي مشتركش في القناة ديالي يشترك ويفعل الجرس باش يبقى ديما يوصلوا الجديد. تهلاو.